Voilà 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 البنات، هذا هو الطبق تاعنا صار جاهز. شوفوا la sauce ما شاء الله. اذا عجبتكم la recette bien sûr اعملوا لي j'aime وشاركوا في القناة تاعي وكثروا لي الله يستركم les commentaires. Coucou الحباب، وش رايكم؟ ان شاء الله تكونوا قاعدتك بخير وعلى خير. اليوم زيت جبت لكم وصفة بمناسبة شهر رمضان والمناسبات وتاع كل يوم، طبق لذيذ وممكن نقول لكم تانيك حصريا راح يكون على قناتي. درت لكم خطرة ب la viande hachée، اليوم درته لكم بال blanc تاع poulet haché، ودرت لكم واحد la sauce ب les épinards، سلق و champignons. ما عندي ما نقول لكم. Alors اذا حبيتوا الوصفة والطريقة اروحوا معايا نوريكم كل شيء. Voilà البنات، la purée تاعنا راح نقول لكم باختصار. شوفوا هنا كاين البطاطا، خديت 4 حبات بطاطا، غليتهم وكما يقولوا هرستهم bien. خديت مغرف تاع la crème fraîche، خديت 3 تاع ال fromage Vache qui rit، وخديت شوية تاع الشيدار، درت لهم شوية برك تاع الملح، وتخلطوها كاع يديك وترجعوها هكذا une purée هكذا normale بال fromage. ودوك نوري لكم كيفاش يكون شكلها. Voilà البنات، شوفوا كيفاش راني نهرس في la purée تاعنا هكذا، وتخلطوا فيها كاع يديك le fromage. Voilà هكذا. دوكا ناخدو une poche هكذا، تقدروا تستعملوا des poches هذوما jetables، تلموا كاع la purée تاعكم. Voilà البنات، تحطوا la purée تاعكم كي وريتها لكم هكذا في une poche وتخلوها de côté. Voilà هنا دوكا ناخدو 500 غرام تاع ال poulet haché هكذا. ناخدو les épices تاعنا، انا راح نستعمل ملح، فلفل اسود، درت شوية كركم، شوية كمون، وشوية معدنوس يكون يابس. تحبوا تستعملوه fraîche استعملوه fraîche، normal معدنوس. واستعملت la chapelure. Voilà هادو كاع يتك نحطهم ونزيد معاهم كيما دائما نقول لكم الكتاره هو الصفار تاع البيض. نقاردي شوية هكذا الوسمو تاع هكذا تاع البيض، ما نحطش كاع le blanc، نحط غير شوية ونحطهم هكذا. واش ندير؟ نعجن هادو كاع المكونات كيف كيف، ها دخلوهم مليح لداخل. و bien sûr قلت لكم تانيك درت لها شوية تاع الثوم، تانيك الثوم درتها en poudre. انتو تانيك تقدروا ديروا البودغ الثوم عادية، زوج فصيصات ديروهم لداخل. Voilà شوفوا كيفاش توريكم ما تلصقش في اليدين. Voilà نخلوها هكذا ترتاح ونروحو ننتقلوا la sauce تاعنا. صاروا عندنا la purée تاعنا واجدين. Voilà البنات، قطعوا ال champignons تاعكم بهذه الطريقة، après نرحيوها. Voilà هكذا باش نستعملوه، هكذا لازم يكون الشامبينيون تاعكم باش الله الله كي طيبوه، même اللي ما يحبوهش ولادكم ولا اي واحد في افراد العائلة ما يحسوش به. Voilà البنات، ناخدو une tranche تاع الزبدة، نزيدو لها شوية تاع زيت الزيتون، نخلوهم هكذا يذوبوا مليح. شوفوا راه مسخنونا شوية، حطيتهم من قبل. ناخد الشامبينيون تاعنا هكذا، après خديت هنا ملح، فلفل اسود، ودرت شوية كركم، مغرف كبيرة تاع la moutarde، وخديت الزعتره تاع هكذا والثوم، واحد 4 فصيصات تاع الثوم ترحوهم بهذه الطريقة، ملح وفلفل الكحل bien sûr. هادو هما نحطهم complet. Voilà البنات، حطيت les épices تاعنا كيما وريت لكم، خلطتهم كاع bien مع بعض. شوفوا، خديت واحد 150 غرام تاع les épinards، كل وحده والنوع تاع السلق اللي يكون عندها. Voilà، تزيدوا تخلطوهم هكذا، la même chose. دوك انا واش ندير؟ كي اخترت هاد النوعية من السلق تاعنا، لازم نغطي عليه واحد 5 دقائق. Voilà البنات، شوفوا كيفاش رجعت. Voilà، دوكا واش نديرو؟ ناخدو تان مغرف هكذا تاع la crème fraîche، مغرف تاع الاكل، وناخد 250 مليلتر تاع la crème liquide. Voilà، ونزيد 150 مليلتر تاع الماء. شوفوا، انا خلطتهم في تاع ال champignons هكذا، خلطتهم مليح ونحطهم، نحرك عليهم هكذا bien. شوفوا، دخلوا كلش مع بعض، même اللون راح يتغير. شوية تاع الكركم هكذا، نغلقوا عليهم مده واحد 10 دقائق حتى ل15 دقيقه. Voilà البنات، après la sauce تاعكم زيدوا ديروا لها زوج تاع الفرماج وديروا لها رشه تاع القارص. هاك ناخدو ال cornet تاعنا، نحطوا له شوية زيت. Voilà، هكذا. Après ناخدو ال poulet haché تاعنا هذا، نديرو هكذا شوية في la farine، نرملو هكذا في la farine ونحطوه هكذا complet في ال cornet تاعنا. تلووه مليح، تشكلوه في ال cornet تاعكم هكذا، و évitez كيما وريت لكم la dernière fois اللحم، parce que الدجاج بزاف soft على اللحم. Alors تشكلوه مليح البنات. كي تدوروه مليح في ال cornet تاعكم، شوفوا، زيدوا ديروه في la farine هكذا. شوفوا، المهم تخدموه مليح. كيما قلت لكم، الدجاج يضل يعني تنحو هكذا تانيك شوية من تحت. كي تحكموهم هاك مليح، زيدي حكمي وحطي من فوق هاك وعاودي سقميها، زيدي رمليها مليح في la farine باش تحكم روحها. ها راح تغنجقوا شوية الحاله، بصح نظفوا موراها هكذا. غير تحطوهم يطيبوا ولا يتقلاو، نقوا كلش موراكم، بصح تستبنوا. زيدوا حطوها في البيض، حطيت صفر البيض هكذا، وعاودوا رجعوها la farine. ها وكما قلت لكم، تحبوا تقلوهم، تحبوا ديروا في المقلاة الهوائية اللي راهي الشايعة بزاف هذه المرة، وتقدروا تقلوهم في الزيت، تقلوهم في الزيت عادي. ها هام ليك les cornets تاعكم، شوفوا كيفاش يخرج. هاي ليك، استعملوا même هاد الطريقة. شوفوا، تحطوهم فوق ال plan تاع travail. Voilà، شوف، انا راني خدمت الكمية تاعي. Voilà، هاوليك. ها voilà البنات، راني شكلت les cornets تاعي، حطينا الزيت تاعنا يسخن. Voilà البنات، خلوهم يتقلاو مليح، طلقوا عليهم باش يطيبوا شوية ب la vapeur، كيما ديروا ال poulet تاع KFC. شوفوا، يا سلام. Voilà البنات. شوفوا كيفاش راهم يطيبوا. دوكا نحاولوا نقلبوا عليهم. شوفوا ما شاء الله les deux côtés كيفاش يطيبوا panés ما شاء الله. voilà، انا نقول لكم ننصحكم ما تستعملوش المقلاة الهوائيه، جربتها يخرجوا يابسين. هاد الطبق يعني ديروه قلوهم وقفوهم هكذا ومن بعد خذوا كسكاس هكذا خلوهم يتقاطروا مليح، خلوهم يطيبوا من les deux côtés. voilà، نزيد من هاد الجهه نغلق عليهم واحد 4 دقائق. ما شاء الله ما شاء الله، شوف شنو يطيبوا. واو. هذا البنات شوفوا كيفاش راني نحطو فيهم، نحطوهم هاك نحطوهم هنا نفس الشيء. البنات بعد ما نطيبوهم شوفوا كيفاش يجوا. voilà، هكذا نهبطهم les côtés هكذا، نخليهم يبردوا شويه. يكون عندكم papier cuisson هكذا نشفوا شويه هكذا من القليان تانيك. احكموا هكذا، شدوهم هاك، خلوهم يبردوا tièdes. قعدوا له هكذا في ال cornet تاعكم. après voilà هكذا، لا كان شد شويه كيما هنا، شو اي من داك يشد لكم الدجاج. ناكد لكم بلي ماشي كيما اللحم. voilà، شوفوا كيفاش يطيبوا لكم من الداخل. انتو تقولوا هنايا مشمخين كيما حب الخاطر. ها voilà البنات، بعد ما ديموليوهم تاخذوا la poche اللي كنتو درتوها تاع la purée وقعدوا toujours هكذا. المهم مليح في يدكم، بدون قص bien sûr هكذا. ناخدو نفس الشيء هكذا، شوفوا تحكموها مليح على يدكم وزيروا على la purée تاعكم كيما يحب الخاطر. voilà هاك، وتقدروا تستعملوا مغرف، de préférence تستعملوا une poche. voilà البنات، نزيدو نعمروهم. شوفوا كيفاش. شوفوا تاخذوا الفخوماج هكذا وديروه لداخل وتشعلوا الفرن تاعكم على درجه من التحت برك، ما تشعلوش من الفوق غير باش يذوب ال fromage et tout ça. شوفوا كيفاش يجونا. voilà هاي ليك الفخوماج تاعكم كي تعمروهم زيدوا ديروا الفخوماج هكذا من الفوق. voilà البنات، رانا جهزناهم هكذا. دوكا نحطوهم في الفرن مدة واحد 5 دقائق يكون سخون. Voilà البنات، دوكا صاروا جاهزين. هامنيك الفخوماج تاعنا داب. شوفوا ما شاء الله كيفاش طريين panés كيما يحب الخاطر. الله الله. دوكا نحوهم bien sûr ونروحو ننتقلوا لطريقه التقديم directe. Voilà البنات، شوفوا la sauce تاعنا كيفاش خرجت ما شاء الله، والريحه تاعها ما عندي ما نقول لكم. تحبوا زيدوا لها الفخومه زيدوا. Voilà صار كل شيء جاهز. Voilà البنات، شوفوا الطبق تاعنا ما شاء الله. هاوليك ارواحوا نتوقوه. اني عاودت وليت لكم بعد ما شفتوا الوصفه والطريقه اللي درت فيها هاد ال délice. اروحوا معايا نتذوقوه. اول شيء نزيد la sauce من الفوق، تقدروا تقولوا شغل blanc de poulet ولا escalope panée. Voilà، بسم الله، نحيو هذا هديه. Voilà. Voilà، نزيد نطلع لكم مليح كيفاش خرج. Alors اذا عجبتكم الوصفة والطريقه، اعملوا لي j'aime وشاركوني في القناة تاعي مع فازو. دايما جديد. صدقوني يا البنات، والله العظيم غير ضربه و le goût. شوفوا تفرميتش، شوفوا ما شاء الله كي جا مشمخ، ما شاء الله. Voilà، اللي يحب اللحم bien sûr viande hachée، الوصفة تلقاوها في صندوق الوصف، واللي يحب ال poulet bien sûr انا ننصحكم ونشجعكم على الدجاج و la sauce هديه. ما عندي ما نقولكم، تحية فرميج. تيمو، قلت فرميج. I'm going ready. Not فرميج. Yeah, I just said that. Say hello, coucou les filles. هيا. Voilà البنات، ودائما تزيدوا la salade parce que la salade تانيك مع ال poulet ما عندي ما نقول لكم، واستعملوها في التبسي le même، parce que كي تنحوا الدجاج هكذا تاكلوا direct مع la salade، وبسم الله وما شاء الله.